انا لبست وجهزت وهيك انت جاهز، يلا قوم. وين نقوم يا اختي؟ يا داود انا بني ادمه يعني بشر، والله زهقت في الدار من قعدة الدار، خدني على المطعم لو مرة بالشهر الله يخليك، يلا قوم. ما احنا طلعنا قبل 6 اشهر ورحنا على الحدائق وقعدنا على الدرابزين وتسلينا وضحكنا، انت كل يوم بدك تطلعي؟ يا الله هذه الحدائق، انا نفسي اطلع على مطعم اليوم، بدي مطعم من سنتين ما طلعتنيش على مطعم. خلص بدي احرق الدار اليوم، هلا بدي اترك لي 120 ليرة غير الفلي. لا اله الا الله، يلا تفضلي تفضلي. اليوم اللي تجوزت فيه. تمشي جنبي بلاش الناس تفكرك صاحبتي ولا كذا، مش كل الناس بتعرف انك مرتي، انا مهندس ATM قد الدنيا تفضحيناش. افتح السيارة يا معلم. ليش يا حبيبي؟ 3 ليرات فليه. 3 ليرات اللي يتكوا اسنانك يا مخمج، شو الدعوة؟ انت حاطها بجاكوزي بدك تحممها وتسوي لها مساج وتسشور لها شعرتها؟ هيك التسعيرة عندنا، مش عاجبك روح صفها برا يا اخوي. انا مش على المصاري، انا على المبدأ. شو الدعوة انت تصفها في الليستر سكوير في لندن؟ شو الليستر سكوير هذا تبعك؟ زكا بشارع الرينبو يا ابو الزكك والسكايف. بدك تجيب 3 ليرات ولا مصارينك اعملهن سيخ كلاتش؟ ولا والله كلاويك بعملها سنبرسات خلفية. ولا عينيك بعملهم ضواو خلفية، لسانك بعمله دعسة بنزين، وأصابعك بعملهن بوجيات. وانا مش رح اخليه يخرب الطلعة علي، انا بدي ادفع ال3 ليرات. خلص يا معلم، امسك امسك، شد شد يا معلم شد، هي 3 ليرات، خد يا اخوي، خد خد، هي 3 ليرات. افتح السيارة. ليش لابسه كعب عالي؟ احنا رايحين على عروسه بنت الحلال، مالك انت؟ هاي المي، هذه فتح الطاولة 3 ليرات، كل المطاعم بتعملها. ليش بتضحكي؟ ليش بتضحكي؟ شو مالك؟ بدك الناس يقولوا عنا قاعدين هبايل بيضحكوا؟ او بتضحك اللي قاعد معها خروف ولا بغل؟ ليش بتضحكي؟ ايه؟ مش راح اخليه يخرب علي الطلعة، ما راح اخليه ينكد علي. لو سمحت. عيب عليك، شو ما بتستحيش؟ شو بدهم يحكوا العالم؟ اللي قاعد معها مش زلمة، هي بتنادي على الكرسون؟ ايه صحيح انك ما بتستحي ولا مش ناسيه ماضيكي لما كنتي في الكوفي شوبات مع صاحباتك؟ كرسون ام مرسون، صوتك واصل لدبوق، انا مش عارف، استحي. ليش شو المشكلة اللي انا كنت اطلع مع صاحباتي على الكوفي شوبات؟ وين الغلط؟ وين العيب في الموضوع؟ بعدين احنا وين تعرفنا على بعض؟ مش في الكوفي شوب؟ وطي صوتك، وطي صوتك ولك عيب عليكي، شو بدهم يقولوا؟ رفع صوتها في اللي معها الخروف الجدي وهو زي الهبل قاعد ورد عليها، ها؟ تستحيش انت مالك؟ عيب عليكي. ليش ساكتة؟ احكي، وشو بده ولا جايبيتني زي الحمار هنا عشان تضلي ساكتة، وانا تارك كل اجتماعاتي بس عشان حضرتك تضلي ساكتة، اه؟ ضلك ساكتة خلص، ولا انا خروف؟ اما لما كنت في الكوفي شوبات مع صحباتك كهكهتك توصل لدوار الكيلو. اما معي بتضلي ساكتة.